مشاهدينا، وصلنا لآخر فقرة ويانا وهي فقرة نجم الأسبوع. نجمنا فنان عراقي شاب من مواليد 88، بأغنية واحدة كسر الدنيا، أغنية قلب قلب، اشتهرت بسرعة الصاروخ. هاي الأغنية كانت من ألحان المبدع نصرت البدر، أكيد عرفتوا عن منو نتحدث. احنا اليوم ويانا نجمنا المبدع محمد السالم، ولكن نروح نسمع أغنية قلب قلب ونعود ونكمل حديثنا عن محمد السالم. هسه وصلنا لفقرة ميوزيكانا كيك. هاي الفقرة يكون نجمنا أو نجم الأسبوع يسجل ويانا فيديو عبارة عن كيك، ولكن خاص ببرنامج ميوزيكانا. نشوف هذا الفيديو للنجم محمد السالم ونعود. مساء الخير عليكم جمهور العزيز، مساء الخير على قناة دجلة الفضائية وبرنامج ميوزيكانا. تحياتي للمذيعة المبدعة نعمة رياض على الاستضافة الحلوة، وراح ازودكم باخر اخباري ان شاء الله. دا احضر البوم ان شاء الله راح تسمعوه قريبا بالاسواق، وعندي حفلات، عدة حفلات عندي 17 شهر، عندي المغرب وعندي تركيا وعندي دبي وعندي امريكا وكندا واستراليا وعندي اوروبا. ان شاء الله اخبار الحصرية راح تساعدوها من خلال قناة دجلة الفضائية. تحياتي لكم واشكر قناة دجلة الفضائية على الاستضافة الحلوة. تحياتي الفنان محمد السعد.